الإسلامي كونيا. هاي جايز. هاي. السلام عليكم. الحين نقابل جلال الدين الرومي الدراويش. اتفقوا الغبر تلاحظ قبعة الدراويش ونظمت على أبحر وصلت إلى 43,000 بيت. وصلنا قونيا. أكبر مدينة في تركيا والعاصمة الدينية لها، عاصمة الدولة السلجوقية والتي تعتبر واحدة من أكبر الحضارات الإسلامية، مدينة التصوف ومنبع الدراويش، فيها أقدم مدينة أثرية في العالم، أقدم مستوطنة في تاريخ العالم. خليكم معنا نستكشف هذه المدينة الجميلة ونتعرف إليها أكثر. مدينة قونيا التركية. قبل ما نبدأ رحلتنا أشياء لازم تعرفوها. الصوفية مذهب إسلامي، لكن وفق الرؤية الصوفية ليست مذهبا. ما يهمنا في فيديو اليوم هي مدينة قونيا وعلاقتها بالتصوف. قونيا هي مدينة تقع في وسط تركيا، تبعد من العاصمة التركية أنقرة 265 كيلومتر، وتبعد من اسطنبول 700 كيلومتر تقريبا. هذا بالنسبة لموقعها الجغرافي في تركيا. في الفيديو تكلمنا عن الدراويش، ولأجل أوضح لكم أكثر ما معنى الدراويش. الدراويش هم زهاد بعض الطرق الصوفية شديدي الفقر والمتقشفين عن اقتناع وإيمان منهم، وهم يعيشون على إحسان الآخرين زهدا بامتلاك أي أملاك مادية. وكان الدراويش الصوفيون معروفون بحكمتهم ومعرفتهم بالطب والشعر والذكاء والدهاء. ذكرنا في الفيديو رقصة الدراويش أو الطريقة المولوية، هي نوع من أنواع الذكر عند متبعي الطريقة الصوفية، وتكون بالدوران حول النفس والتأمل الذي يقوم به من يسمون أنفسهم دراويش بهدف الوصول إلى مرحلة الكمال. ويهدفون بهذه الرقصة إلى كبح شهوات النفس والرغبات الشخصية عبر الاستماع إلى الله والموسيقى. ولكي لا أطيل عليكم دعونا نشاهد الفيديو لنتعرف على المزيد حول هذا الموضوع. هذا القطار اللي حنمشي فيه. وصلنا يا شباب إلى قونيا. قونيا المدينة التاريخية في تركيا، عاصمة الدولة السلجوقية، واحدة من الدول الكبرى في تاريخ الإسلام. حكمت الدولة السلجوقية في وقتها إيران وأفغانستان ووسط آسيا، فضلا على العراق والشام والأناضول، وصولا إلى مشارف القسطنطينية. وأكيد إن أنتم سمعتم أو شاهدتم مسلسل نهضة السلاجقة. قونيا هي عاصمة الدولة السلجوقية. لما تذكر قونيا أكيد هتذكر جلال الدين الرومي، لقبوه الأتراك باسم مولانا سيد العاشقين، مصنف من قبل الولايات المتحدة الأمريكية كأكثر الشعراء شعبية على الإطلاق. That Rumi is the best-selling poet in the US today. Right. The great poet Jalal al-Din Muhammad Rumi. Poet Rumi said, جلال الدين الرومي ولد في مدينة بلخ في أفغانستان، بعدها انتقل هو والده على أكثر من بلاد، وأخيرا استقر في مدينة قونيا في عام 1244. حصلت قصة غريبة جدا، صدفة خير من 1000 ميعاد. جاء متصوف آخر اسمه شمس الدين التبريزي، عندما قابل جلال الدين الرومي حبه حبا شديدا. حب شمس الدين التبريزي في قلب جلال الدين خلاه يتحول من عالم إلى أكثر الشعراء محبة على الإطلاق. الحب لا يكتب على الورق، لأن الورق قد يمحوه الزمان، ولا يحفر على الحجر، لأن الحجر قد ينكسر. الحب يوصم في القلب، وهكذا يبقى إلى الأبد. جلال الدين تغير بالكامل، ترك تلاميذه ومسجده وانشغل عن أسرته، وقضى مع شمس الدين التبريزي أيام وقيل شهور وليالي. دين الحب منفصل عن كل أشكال الديانات. العاشقون أمة واحدة ودين واحد، وهذا هو الله. الآن ندخل إلى قبر جلال الدين الرومي.
وصلنا إلى الساحة الخارجية. هنا في متاحف وفي أشياء قديمة جدا كانوا يستخدموها في عصر جلال الدين الرومي. طبعا هذه أكبر مسبحة شفتها بحياتي. طبعا مصنوعة من شجرة اسمها شجرة الزيزفون، عددهن 1489 وحدة. الغرفة الخاصة بملابس جلال الدين الرومي. طبعا هذه القبعة كانت مشهورة جدا عند الدراويش. هذا كان العلم لولاية قونيا سابقا. هذا واحد من الدراويش. يا السلام عليكم. ما تردوش السلام؟ يلا باي. لما مات شمس الدين التبريزي تتوقعوا ايش سوى جلال؟ طبعا بعد موته كشاعر حزن حزن شديدا والف اشعار وقصائد، وكذلك ترك موسيقى ورقصات. تحول كل هذا الى ديوان سماه ديوان شمس الدين التبريزي او الديوان الكبير. وهذا الديوان عبارة عن غزليات صوفية يصل عددها الى 3500 قصيدة غزلية. تخيل 3500 ونظمت على ابحر وصلت الى 43,000 بيت. والحين نقابل جلال الدين الرومي. هذا جلال الدين الرومي. هاي سيد العاشقين. هذا هم الدراويش الذي كانوا يرقصون الرقصة الدائرية. المجسمات كأنها حقيقة حرفيا. خلفنا بالضبط قبر جلال الدين الرومي. طبعا لازم نحط اكياس قبر. هذا ضريح شخص اسمه أرباب خراساني. اتفق القبر تلاحظ قبعة الدراويش. جلال الدين الرومي. الدراويش. جلال الدين أسس الطريقة المولوية الصوفية والتي تشتهر بالرقص الدائري. قال جلال الدين الرومي: المجرات كلها تدور ونحن نعيش في عالم يدور، فلماذا أنا لا أدور؟ ولما يرقصوا الرقص الدائري هذه تصل أرواحهم إلى مرتبة الصفاء الروحي حسب ما يقولون. وفي الناحية الثانية من المسجد أكيد فيه تحف وهدايا. طبعا هذا مجسمات على رقصة الدراويش. كتذكار للمكان اخترت هذه، وهذه الميدالية شكلها حلو. شوف مولانا. وهكذا شفنا قبر جلال الدين وزرنا المتحف.